بعض الحقائق المدهشة التي ربما لم تكن تعلمها عن القطط. أولاً، لدى القطط نظام أكروباتي مدمج. العمود الفقري الفريد لديها يسمح لها باللف في منتصف الهواء، مما يضمن هبوطاً رشيقاً على أقدامهم في كل مرة. ثانياً، شوارب القطط ليست للعرض فقط، يستخدمونها لقياس الفتحات، مما يضمن قدرتهم على التنقل عبر المساحات الضيقة. ثالثاً، القطط تحب الاستمتاع بأشعة الشمس، ليس فقط من أجل الدفء، ولكن أيضاً لإعادة شحن طاقتهم. وأخيراً، القطط تتواصل بشكل لغوي عبر مجموعة متنوعة من الأصوات، بما في ذلك الرنين والصراخ والدق والدغدغة، وتستطيع فهم لغة الجسد بشكل جيد.